هذوك اللي كيقول لك المعيشة غالية في اوروبا على المغرب، شنو هذا؟ هذا الحمص هذا شحال داير؟ داير 34 درهم، 33.95. اصلا ذاك الريال ما غادي تجي الدور 34، ياك؟ شريتي شي حاجة في المغرب ب 34 درهم بحال اللي شريتيها في اوروبا ب 340. دابا دخلنا عليك بالله، في الحمص في اوروبا تلقى كيدير 340، غتلقى حتى هاد 34 وما دايرهاش. هذا داير 18 درهم، يعني خصو يدير دابا 180، 180 درهم ونص. خصو يدير 3000 و خصو 185 درهم، ياك؟ باش نكونوا قد. شوف شوف سباكيتي، شوف ام غاليتا، شفتيها دايرة 25 درهم تقول تقريبا. دابا هذه في الطاليان غادي تلقاها اورو ما ساوياش. وشنو هو اورو؟ اورو هو درهم. راه حتى كتصرف واحد كيعطيك 11 درهم الراس الغول. وهاد الزيت اللي دايرة 80 درهم، 80 درهم، شنو هي 80 درهم؟ هي 80 الف فرنك نهار الخدمه. دابا في اوروبا يقيل الخدام النهار كامل باش يجيب الزيت. 80 الاورو تجيب بها بزاف د الحوايج، ماشي غير 5 يترو ديال الزيت. 5 يترو ديال الزيت وصافي، تمشي بحالاتك صافي. وكتقول المعيشة تما غاليه، باش غالية؟